البنات كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم جيده. اليوم غادي نشارك معكم ارخص واقي شمسي اللي تقدري تاخديه من ال pharmacie او ال parapharmacie. الصراحة البنات الثمن ديالو رخيص، ولكن كيعطي واحد النتيجة غزاله للوجه. اللي بغات البنات تصفي الوجه ديالها ويولي الوجه عندها البشرة رطبه وصافيه البنات، و en même temps كتحميه من الشمس، تاخذ هاد Soleil Biafine. هذا البنات الثمن ديالو راه ما كيتعداش 140 درهم. كان في الاول كان كيدير 120 درهم، ولكن دابا راه زادوا فيه ولا 140 درهم، ولكن كيبقى ارخص واقي شمسي اللي تقدري تاخديه من ال pharmacie. ما كنهضرش البنات تاخديه من عند مول الماكياج، انا كنهضر لكم يعني غتاخدي شي حاجة من الصيدلية وانت واثقة وعارفه راسك شنو غادي ديري في الوجه ديالك. الصراحة البنات هذا راك فيه ال UVA وفيه ال UVB وفيه 50، يعني الدرجة ديالو 50. صراحة رائعة البنات، ولكن اللي عجبني فيه انا البنات هو انه كيحمي لنا البشرة ديالنا من الشمس، وحتى حاجة واحدة اخرى كيدير لنا كيرطب لينا الوجه ديالنا وكيصفيه. فيه ال vitamine E البنات، يعني كيف ما كتعرفوا ال vitamine E كيرطب البشرة ديالنا. اش غادي نقول لكم البنات، المهم انا كنحاول نشرح لكم الحاجات اللي تقدروا تستافدوا من هاد l'écran هذا. هذا البنات بالنسبة اللي عندها البشرة حساسة ما تخافش منه نهائيا، تقدر ديرو ما كيدير حتى شي حاجة، بالعكس كينفع لك البشرة ديالك وكيصفيها لك. وكيف ما كتعرفوا حنا كاملين المغاربة كنعرفوا ان الاكثرية كيديروا ال Biafine، حيت كاينه Biafine اللي كنديروها للوجه ديالنا باش تصفي الوجه. ما تهضرش لكم على Biafine اللي صالحه للحروق، ولكن اللي كنهضر اللي كتصفي الوجه. هذا البنات فيه جوج ديال الحوايج، يعني كتاخديه كيصفي الوجه وكيحميك من الشمس. وانتم عارفين البنات اي سيده خاصها ضروري دير l'écran ديالها قبل ما تخرج للشمس، واخا تكوني حتى في الدار ديالك وكنتي كتكوني في الكوزينة وكطيبي مع ديك الحرارة ديال الفران ومع ديال البوطه، من الاحسن تستعمليه ولو في الدار ولو ما كتخرجيش للزنقه. خاصك ضروري تحافظي على البشرة ديالك باش تبقى البشرة مرتاحة البنات. حاجة واحدة اخرى البنات، بالنسبة يعني اللي غادي تاخذوا اللي تقدر تاخذوا اللي عندها البشرة ديالها جافة. اللي عندها البشرة جافة هذا راه غادي ينفعك وغادي يعجبك وما غتبقايش تستغناي عليه، حيت كاين بزاف ديال les écrans البنات، ولكن كل واحد علاش كيليق، كاين اللي كل واحد علاش كيرتاح. ولكن هذا كيف ما قلت لك ملي غادي تجربيه غتبقاي تلاحظي ان البشرة ديالك غادا وكتصفى وكتنقى وكتبيض وكتعطي واحد النضارة ديالها. ثاني حاجة البنات اللي نقدر نقول لكم، ها بالنسبة لهذا، هذا كيدير 140 درهم، ولكن راه فيه 150 ml، يعني كاين الصغير ديالو ما عقلتش الصراحة الثمن ديالو، المهم ما كيتعداش حتى هو 120 درهم ولا المهم ما كيفوتش هاد الثمن هذا. والكبير هذا كيدير 140 درهم. حاجة واحدة اخرى هذا البنات تقدري ديريه انت، ديريه للبنيته ديالك الا صغيرة، وليداتكم صغيورين ما تخافيش عليهم، يعني تقدري تستعمليهم للوليدات الصغار ويستعلوه حتى الكبار. يعني تقدروا ديروا une famille كاملة، تقتصدي في المصروف وتاخدي واحد l'écran اللي تستعمليه انت ووليداتك، خصوصا في هذا الصيف اللي غادي ينفعك بزاف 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 البنات، خصوصا كيف ما قلت لكم فيه 150 ml، يعني ارا ما ديري منه البنات. وانا كيف ما كتشوفوا انا راه مستعملاه، راه قربت تقريبا يسالي وكيدي واحد المدة طويلة البنات. هانتوما غادي نوريكم شنو المكونات اللي كاينين فيه، غنوريكم كلشي عليه. راه كيحافظ البنات وكي hydrater الوجه، وكيف ما قلت لكم اللي عندها البشرة جافة كنصحك اختي تاخدي هذا. اما اللي عندها البشرة دهنية تقدري تستغني عليه ولا تقلبي الا كاين فيه البشرة الدهنية. ما نقدرش نقول لك واش كاين فيه البشرة الدهنية ولا البشرة المختلطة، هذا اللي خديت انا بالضبط صالح للبشره الجافه. ما تينوض لا حبوب، ما تيبقاش يتلصق البنات، ما فيهش الريحة مجهده بزاف. هو فيه الريحة ولكن ماشي ديك الريحة اللي مجهده بزاف اللي كتلقاي في les écrans. والصراحة حتى ال texture ديالو يعني خفيف، لان البنات كيف ما غادي تشوفوا هذا راه حليب، يعني حليب واقي شمسي، راه رائع البنات. وانا اللي ناكد لكم فيه ان البشرة ديالكم غتبقى غادا وكتصفى وكتعطيكم واحد البيوضه اللي غادي تعجبكم، وكتصفي لكم البشرة وكت hydrater البشرة. يعني فيه جوج ديال الحوايج، انت كتحميه من الشمس و en même temps كترطبي البشرة ديالك. هادو هما البنات اللي نقدر ننصحكم به، يعني فيه الحماية يعني اللي مزيانه، وفيه UVA وال UVB كيف ما انا شرحت لكم في واحد الفيديو اللي كان خاص ب les écrans solaires. اول حاجة باش تاخدي l'écran ديالك خاصك تشوفي جوج ديال الحوايج، تشوفي l'écran الا فيه يا اما فيه ال UVB وال UVA، الا لقيتيهم فيه بجوج يعني ما تردديش وما تقولي راه ما غاديش يصلح ليا، خوديها اختي، خودي اللي فيه ال UVA وفيه ال B، وتلقاو فيه ال UVA وتلقاو درجه ديال 50، يعني ما تردديش الاخت ديالي، خوديه راه غادي ينفعك الوجه ديالك، الا ما نفعكش راه ما غاديش يضرك بجميع les écrans البنات. يعني هذه نصيحة دائما تنقولها لكم في الفيديوهات ديالي، حتى في الفيديو السابق قلت لكم الا لقيتو فيه درجه soit تكون فيه UVA ولا ال UVB، ولا لقيتيهم فيهم بجوج يعني ما تردديش غير خديها اختي. انا قلت لكم البنات يعني جميع المعلومات اللي كاينه عليه. الاسم ديالو هو Soleil Biafine، موجود في les pharmacies و les parapharmacies. الثمن ديالو ما كيتعداش 135 درهم 140 درهم على حسب ال para اللي غادي تاخديه من عندها. كيف ما قلت لكم صراحة عطاني نتيجة رائعة، وغادي نشارك معكم واحد l'écran واحد اخر في الفيديو ان شاء الله الجاي. نتمنى نكون فدتكم في شي حاجة في هذا la vidéo، وما طولش عليكم، ونقول لكم اللي عجبها la vidéo تشاركوا مع الاصدقاء ديالها ومع الاحباب في مواقع التواصل، وشكرا لكم. واللي خدات البنات هاد l'écran هذا ما تنساش تكتب لنا تعليق وتشارك مع البنات النتيجة اللي عطاها في البشرة ديالها. ما نطولش عليكم البنات، كنبغيكم بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.